الله اكبر. بينا بينا بينا، جوا جوا. الله اكبر، الله اكبر. اربع مازير فوق، لسه فوق. بس بس. في الخرطوم عندوا راسكم. بل بل بل، يلا انكم الخرطوم عديل يا صاحب. مصرية كده وقيامة يا صاحب، انكم والله على الخرطوم لكم بلع. هذا كلام صح. والله والله الحاجات في البطارية يا معلم، العدة في البطارية مرقت. ده كلام صح كله. بل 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 بل. الله أكبر. طاجر سوق ابو حمامه، قبض الدعامه، قبض الدعامه في سوق ابو حمامه. اليوم تم بلهم بل شامل، تم بلهم بل شامل. سوق ابو حمامه اليوم الجمعه، اليوم الجمعه. الجيش شغال تنشيط في ابو حمامه والسجانه، بل ثقيل مشاة وطيران. هسه علينا الحريق ده في ابو حمامه. الناس دي كلها حرقت. الشيخ ما عرف تشتغل؟ ما عندي تعليم. اه لا خلاص، سلام عليكم. خراب شديد، الله يعوض بس، والله العظيم، بس الحمد لله. آه. أنا عمارة البرير لسه مولعة. هذا كان نصيب إبراهيم هشام، ما شاء الله ما حرق. هنا ما شاء الله العمارة دي كلها ما جت عاملة. عندك كان ناس رامس، النار لسه مولعة فيه، مقفل بالطوب ولسه النار شغالة. فرن بس شغال.